كل عام وبلمتنا ثبت عيد، ماكو فرق كلنا أهل، وبالحب نقرب كل بعيد. بالعيد فرحانين ولمتنا تحلى، نزيح الكره من القلب وبطيبتنا نعلى. جمعتنا هاي من العمر عساها دوم وتنذكر، ومن الخير ما تخلى. لمتنا خوة وأهل وماكو بعد أحلى، يا رب خليها ذخر رجاء وبيها نفتخر، أمنا واختنا الغالية. وكل عام وانتم الخير والبركة. اكو فد بنية واسمها بهية، عدها الهم مدللة والنادرة هي، كل يوم تصعد للسطح وتغني أغنية، وغريضاتها الحلوات وياها يومية. عدها مشط من خشب ووياها قلادة ذهب وخاتم وترجية. بهية كلش حلوة تشبه الحورية، إجاها لقلق من بعيد وحط على السقفية، ومن شافها اللقلق نطق وانطاها ترجية، قال لها يا حلوة انزلي خايف عليك من الشمس، رجعي لي بالعصرية. وهناك صاح لها إبراهيم. من هو إبراهيم؟ شاب من شباب المنطقة كلش يحبها ومتيم بيها، بس يستحي يحكي وياها. بس من شاف اللقلق شالتها الغيرة وصاح عليها وقالها بهية. هي استحت ونزلت من السطح، وكان يفك الباب ابوها ويطلع. لا تخافوا ما سوى شيء، هاي قبل. بس هسه قال له ابويا ما دام تريدها قبعها واخذها بعبايتها. وهاي الحكايه قبل كلش لها قيمه وقدر. صحيح. معناها البنيه مدلله وبت اصول وتريد رجال معدل. وفعلا صارت بهيه لابراهيم وسووا لهم ذاك العرس، وانا رحت وبدلت وخليت مكياج وتعطرت وهلهلت هلهوله عراقيه. عيش عيش.